السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم الصحة والرزق والتيسير يا ربي. فيديو جديد اليوم البنات، غنصوب سلو، كل واحد اشنو كيسميه. المهم غنصوبوا سلو ان شاء الله. هاد الفيديو البنات اللي غنحط لكم دابا هذا قبل رمضان ب3 ايام البنات. المهم ما كانش عندي الوقت باش نمونطي ليكم، كتعرفوا دابا مع الجري والبيع الشرا والدار والوليدات وهادي، وحتى البنادم ما كيكونش عنده الوقت. حتى بالنسبة للشقه، كتجي للدار يلا كطيبي يلا كتوجدي، وفي العشية كتنعسي شويه، كتسكاو شوية البنات. الصراحة والله العظيم هاد رمضان ما الحمد لله ما كاين لا سخفه لا والو لا حتى شي حاجه، ولاني سميتو شوية العيا وهاد السخونيه اللي دابا ولات الصهد دابا. الحمد لله، حمدنا الله وشكرناه. المهم البنات كما كتشوفوا هنا كنصهد الكاوكاو، كنخشيه في الفران، كنديرو كنبقى نحرك فيه بحال هكا. كنهضر على البنات المبتدئات حتى الناس اللي كيعرفوني، كنشارك معكم الطريقة ديالي، كل وحده وطريقتها. المهم هنا شديت الكاوكاو البنات، نقيته ما فيه حتى شي حاجه، صافي دخلته الفران، كنبقى نصهد فيه يعني بحال هكا. تدخليه الفران مرة مرة كتحركيه بحال هكا بالمغرف ديال العود، كتقلبيه بحال هكا باش ما يتحركش لك. حتى لا تحرق لك البنات لا اللوز ولا الكاوكاو ولا حتى الججلان، راه البنات كيعطيكم واحد المروره في السلو، يعني ديك المروره حنا ما بغيناهاش. المهم هنا كما كتشوفوا رانا كل حاجة كنحمرها بوحدها وكنحطها في الطبسيل، غادا نوريها لكم كاملة ان شاء الله ملي نكمل. هنا خديت جلجلان البنات، صافي حتى هو غادا نصهدو شي شويه، ماشي بزاف باش ما يتحمرش ليا عاوتاني ويتحرق ليا. صافي هنا خديت البنات 4 كيلو تقريبا ديال الجلجلان. ها انتم البنات كنصهد وكندير في هذا البانيو. هذا البانيو خاص انا دايراه بحال هكا السفه، الكسكسو، العيد الكبير. الصراحة كيعجبني هذا البانيو، ولو تهرس ليا دابا، راه حاليا تهرس ليا، هرستو ليا بنتي، ان شاء الله نشري واحد اخر. المهم انسان ما كتبش، جا وقته صافي، هذا هو اللي كاين البنات. صافي هنا الججلان كما كنوريكم غندخلو الفران عاوتاني نصهدو، تحركوا فيه البنات، كل مرة كتحركوا فيه. المهم انا كنهضر البنات المبتدئات، حاولي تبقاي بركة حدا الفران، ديري بالك معاه مزيان باش ما يتحركش لك اختي. كل مرة كنتي باركه حداه ومرة مرة كتحركي، لان دايرة انت لتحت ما دايراش الفوق، حيت لا درتي لتحت للفوق ماشي مشكل، وانا لتحت البنات راه دغيا كيتحمر. هنا البنات اش غنقول لكم، اللي ما عندو زهر ما عندو زهر، وحق الله العظيم بالله. درت ال hachoir بعدا، هرمشت داك النص، هنا درت 2 كيلو هرمشو البنات، انكم بلا ما تلوحوا صين هرمشو باش يطلق هذاك البنه ديالو، داك الزيت ديالو يطلع يطلق حتى هو. ها انت راه درت هرمشوه البنات، ها شوية كتهرمشو، شي شوية شوية كتهرمشو، ماشي بزاف كيلصق لكم في يديكم. هرمشو هرمش، انا عندي 4 كيلو هنا ديال الججلان، درت النص هرمشتو، درتو في ال hachoir كما كتشوفوا، راه شاركتها معكم. درتها في ال hachoir هنا النص ديالو، والنص غادا نديه لعند العطار باش نيلو ليا مزيان، باش نيلو مزيان هو وهذا سميتو عليه هو الكاوكاو. هانتو البنات ما صدقتش ليا الماكينه، غنضطر انني نديه لعند العطار باش ينيل ليا الكاوكاو وينيل ليا حتى اللوز. ها هو درتو في البلاستيكه، ينيل ليا حتى اللوز. صافي غادا نديه، انا درت اللوز تقريبا شي كيلو بحال هكا، اللي درتو كيلو غنديه لعند العطار، وهذا وسميتو الكاوكاو غنيلو كامل باش يجيني منيل ويطلق ليا الزيت. واللوز النص الاخر هرمشو، راه كاين لتحت، هرمشت النص ديالو درتو نيت في hachoir جاني زوين. صافي هنا خديت النافع البنات، انا كنطحن فيه في هذه الماكينة الصغيره، شحال وانا خازناها وجبدتها اليوم. شوفي اليوم عفا عليها الله، انا كنغربل كنحط هنا كنطحن شوية وكنحط في الكسكاس هنا في هاد اللعيبة هادي. الكسكاس زوين كيعجبني في التغربيله ديالو. هانتوما البنات كيخليها زوينة منيله، كيخليها منيله البنات. صافي غنبدا ندير انا تقريبا كديرها شي 4 المعالق هنا. المهم اللي شاط ليا غادي يبقى ليا ماشي مشكل. كان المهم نكمل هنا النافع وغندير حبه حلاوة حتى هي غنطحنها ونيلها حتى هي. غيبقى ليا الكاوكاو، لو الكاوكاو واللوز هو اللي غيبقى ليا غندي عند العطار، والججلان، هادو ثلاثة الحوايج غنديهم عند العطار وصافي. هادشي اللي كاين اخواتاتي. المهم غنشارك معكم كلشي. والله العظيم اللي ما عندها الزهر ما عندها زهر. ديما كل مرة كنقول غنمشي نشري ماكينه، غنشري ماكينه، فين ما كيوصل رمضان كنلقى هذا المشكل، فين ما كيوصل رمضان كنلقى هذا المشكل. والله يدير تا هو ديال الخير وصافي، هادشي اللي كاين. البنات انا ساليت دابا، ساليت التحمار. هادو تشوفوا البنات صهدتو بحال كيتقلى، بحال دايرة في عند الزريعه. شوف كيفاش كيجي. البنات جا زوين الصراحه. انا كنصحكم بهاد الطريقة هادي، كتكون صحية، ما كت يعني بالنسبة للزيت وهادو كتعرفوا دابا لانه الزيت دابا غلا، الله يحسن العوان كل واحد. ما نكذبش عليكم الصراحة، ما نقلي ما والو. اللوز حتى هو البنات راه كيبان لكم غير في الكاميرا. ها نتوما البنات غير حمرتو، راه ماشي كحال، غير التحمار البنات حمرتو كما كتشوفوا، راه باقي سخون، والله الا باقي سخون. ها نتوما البنات حمرتو انا مزيان صافي. غادا نطحنوا البنات النص ديال النص هذا، غنقسم نصو غنهرمشو، والنص ديالو غادا نطحنو مزيان، نيلو البنات. والكاوكاو غنيلو مزيان، انا الكاوكاو ما كيبغيش يكون باين، فهمتوا؟ هذا هو اللي كاين. غنشارك معكم كلشي ان شاء الله. المهم انا هذا غادا نفسخو بعدا، نحيد منه، نقص منه شوية ماشي كلشي، نقص نحيد منه هذا الشيء هذا الجلوف ديالو. وهذا حبه حلاوة البنات، ها هي صهدتها، شوفوا كيفاش كتجي. ها البنات اش كيفاش كتسمى، ها هي حمرتها شوية البنات باش ما تخليوش تحرق لكم الحاجة. الا تحرقت لكم البنات شي حاجة راه صافي بحال ما كتصدقش لكم السلو ديالكم. هنا النافع البلدي البنات، ها هو كما كتشوفوا دار النافع البلدي، ها انتم سمعوا هذا تا هو صهدتو مزيان، كتخلوش بانه يتحرق لكم. هنا الدقيق ديالي ها هو عندي، نحط هذا الماكينة نحطها هنا الفوق باش نحط لكم هاد الدقيق البنات. خديت الدقيق من عند اختي سعاد البنات. بالنسبة للناس ديال صحاب رشيد اللي بغى الدقيق محمر ما تتعبي عليه اختي، ما تضربي عليه تماره ما والو، غربلي وهادو راه مغربل، الا بغيتي تعاوديه وصافي. خديت انا 4 كيلو البنات اللي خديت، انا عندي كمية كثيرة. نقول لكم المقادير شحال درت. كما كتشوفوا هنا خديت 4 كيلو، هذا 2 كيلو هنا وهنا 2 كيلو، هنا 4 كيلو كما كتشوفوا محمر زوين بحال الذهبي. ها انتم البنات زوين هو الدقيق. المهم انا غادا نشارك معكم كلشي. هنا الجنجلان ديالي انا غنبدا نطحن، نسبق الجنجلان هو الاول. انا برد ليا بما برد ليا الاخرين حتى هما بردوا ليا، ونبدا نقي فيهم، نبدا نطحن فيهم. غنسبق الجنجلان. الجنجلان البنات خديت انا هذا شحال خديت، شي 4 كيلو ديال الجنجلان و4 كيلو ديال الدقيق. كديروا على حسب الدقيق على حسب الجنجلان. المهم انا خديت 4 كيلو ديال الجنجلان و4 كيلو ديال الدقيق هنايا كما كتشوفوا. كتغربلوه، هي راه مغربله، ولا بغيتو تعاودوا تغربلوه كتعاودوا تغربلوه البنات، ما كاين على كانت شي حاجة وصافي. صافي اللوز هنا ديالنا هنا كما كتشوفوا كاوكاو، غنطحن كما قلت لكم اللوز كاوكاو مزيان نيلو تيولي عندي منيل. وهنا غنطحن النص ديالو نهرمشو، والنص ديالو نطحنو مزيان منيل. وهادو كما كتعرفوا غندير لكم غنطحن تقريبا هنا كامل باش يبقى عندي، نبغيه كنبغيه بزاف د الحوايج، كنبغي انا هذا لا نافع ولا حبه حلاوة البنات. المهم انا غناخذ 4 العواشق ولا 3 العواشق كبار كافيين، 3 من هنا مطحونين و3 من هنا مطحونين. صافي ان شاء الله نشارك معكم كلشي ان شاء الله، وبقاو معنا تابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. البنات انا دابا ساليت كلشي، مشيت طحنتو عند اختي سعاد. مشيت طحنت هذا اللي كان باقي لي، هادو طحنتهم كانوا عندي، طحنتهم في الدار كما وريتهم لكم، راه شاركت معكم قلت لكم طحنتهم في الدار وغربلتهم. تغربي ضروري البنات. القرفه ها انتم، ها القرفه وريا سلمى، القرفه هي غربلت طحنتها شوية، ما شوف الماكينة خسرت ليا كلشي كيخسر، الله يستر في دقه واحدة. صافي البنات هنايا غادا نغربل هنا، اصلا غناخذ شي 3 معالق هنا. صافي هذا هو اللي كاين. هنا اللوز، فين هو سلمى اللي درتي ليا اللوز والكركاع وهذاك اللي وريتك، اريه ليا. هنا درت جنجلان هنا، ها هو طحنتو عند سعاد اختي، طحناتو نيلاتو ليا مزيان، حيت انا الاخر اللي شاركت معكم ها هو البنات، كنت شاركتو معكم قبل قلتها لكم. ها هو طحنتو، هرمشتو هو اللوز كما كتشوفوا. هرمشتو باش يجيني مهرمش، يجيني زوين، كتبقى ديك النضغه ديالو زوينه. نبداو على بركة الله ان شاء الله. ان شاء الله نبداو. ها انتم البنات، غناخذ الدقيق هو الاول، واخا هو مغربل. بغات تعاودوا تحيدي منه. هذا راه سعاد تبارك الله راه كدير الدقيق محمر، كتاخذو من عندها 260 الكيلو البنات، 260 كيلو. نبقى نتعاقر معاه. هانتوما 260 كيلو البنات، باش كتحمر لكم. فيه الدقيق وفيه التحمار. كتاخدي اختي بلا ما تكرفسي في الفران، حمر ما حمر. وهادي شوفوا الميكه ما قطعتهاش مزيانه، صافي تغربلو بحال هكا. الا بغيت تحيدو الشوك لان هو كتغربلو، كتحيد منه كلشي. هانتوما البنات شي مغربله تبارك الله، محمر زوين هنا مزيناتو، كيجي بحال الذهب. شو شي اللون خصو يكون بحال هكا، ما يكونش محمر بزاف باش ما يجيكمش مار. صافي، المهم انا غنبقى نغربل هنايا مزيان الدقيق، نغربل هادو اللي كاين ونحط، نتبع معكم مرحلة مرحله. المهم ندير لكم، نوريكم الطريقة ديالي، كل واحد وطريقته تبارك الله. راه هنا مغربيات راه حداقه اختي، معروفات بسلو. سلو لما درتيش واخا الباروك اللي كاين، لما درتيش في رمضان مرحلة ما كاين والو. هانتوما البنات ما فيه حتى حاجه، شفتوا؟ هي مغربله مزيان، فيه حتى حاجة البنات. الله يعطيها صحيحتها وكنشكروها، الله يرحمها الوالدين، كتنفعنا بهاد القضية هادي. صافي، المهم انا غنستمر، انا بعدا نحيد الدقيق هو الاول، نغربلو هنايا ونرجع معاكم. انا غربلت البنات، ها هو الدقيق غربلتو. هانتوما درت 4 كيلو ديال الدقيق و4 كيلو جلجلان. صافي، غندير هنا النافع، ها هو طحناه ومغربلاه. نحيد هاد الغربال، انا طحناه وغربلت، ونبقاو نغربلو حنا نقابلو التغربيل. هانتوما البنات درت معلقه الاولى، الثانيه، ثلاثه، ها ربعه، يكونوا عامرين وكبار. ها هو النافع ريحته على مزيناتها، حبه حلاوة هي غندير فيها. هي طاحناها، شوف البنات طاحناهم نيله، شاركت معكم. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، وبركة نزيد واحد شوية، الله يرجع البركة. ها هما حزموا هاد الشيء. شي بقى ليا كنحتاجو انا هادو النافع. غنشاركو معكم هداك الشيء ديالنا البنات. غندير هنا القرفه نغربلها قدامكم. ها نتوما، ها هي، شفتوا؟ ها القرفه. ها هادشي اللي كاين. نحيدو هاد القرفه هادي نحطوها هنا. تقريبا واحد 3 معالق ديال القرفه اللي درت، واحد شوية المليحه. شوفوا واش محلولة ولا لا. يلا خديتها، نحيدو على الكاغد. ها نتوما حيت شوية الملحة ماشي بزاف، شوية وصافي، ماشي بزاف الملحة. فين هما العينية كبار؟ ايه يمي، ها هي صافي شوية المليحه. غندير هنا هذا الججلان اللي طحنته منيل مزيان. بسم الله. هذا محال غير قادين البانيو، وهنا نشوفو ندير بانيو اخر. هذا حتى هو، هانتي ورينا سلمى. هذا الكاوكاو اللي قليتو طحناتو ليا سعاد اختي. هانتوما شتو كيدير. انا الماكينة خاسرة ليا واضطريت انني نطحنو برا، اللي عندها الماكينة راه طحنو. هانتوما البنات كنحيد هادشي. اللوز، اللوز كتنيلي مزيان، واحد هرمشو نص 2 كيلو، قولي كيلو، 4 كيلو. 2 كيلو ديال اللوز دوخين، 2 كيلو ديال اللوز، نص كيلو هرمشو ونص هذا ميلتو بحال هكا. شوفي كيفاش كيجي بحال هكا. المهم ها هو اللوز، حيد منه من الميكا، ما تبقى حتى حاجة اختي، راه كلشي سلعه. وسمحوا لي البنات صوتي بحال هكا، رانا مريضه، ضارني البرد، وما ديوش لي على حسب صوتي. كنشارك معكم اخواتاتي كلشي البنات، الله يحفظكم. ايوا المهم انا غندير هذا اللوز هذا، ها هو كلشي غالي، كلشي غلا، الله يستر يا ربي، الله يحد الباس وصافي. نطلبوا من الله سبحانه وتعالى الله يحيد لنا هاد المنزله. هانتوما البنات حيدت كلشي التطيح، ها هو. ندير حتى هو الاخر، الشكل الاخر فين هو؟ ها هو هذا الكاوكاو، حتى هو نيلتو والنص. قلت لكم انا كاوكاو هرمش نيلتو كامل كيلو، درت كيلو ديال كاوكاو نيلتو. المهم انا غنصابر نديرو هنا بعدا ونرجع معكم. هما البنات درت كاوكاو، هذا كاوكاو ها هو، وهذا اللوز كما كتشوفوا. هنا خديت هادي مسكه الحرة مع سكو glacé، طحنتها وغربلتها مع سكو glacé. درت جوج مسكات ديال الحره، مسكه الحرة درتها هي وسكو glacé، وطحنتها وغربلتها. ها هي البنات. هنا غندير نحك الكوزه، غندير جوج كوزات نحكهم في هاد المحكه هادي تكون رقيقه. بسم الله. المهم نحكم هنا، شفتوا نحكها في هادي باش تجي رقيقه ما بيناش ريحتها تبارك الله عطات. المهم انا نحكها بجوجات، هادي وهادي غنحكم بجوجهم. هانتوما البنات الكوزه هي الشوع، ها هي حكيت جوج كوزات حكيتهم. غندير سكر glacé على حسب اللي عندهم صحاب السكر، ما تحيدوا لهم العبار ديالهم، القياس ديالهم اللي غادي ياكلوه الناس مساكن، الله يشافي الجميع صحاب السكر. تحيدوا لهم، تعجنوا هادشي، تعجنوه مزيان وتدلكوه مزيان، وتحيدوا منه شوية ديال الناس صحاب السكر، وديروا عاد ديروا السكر والعسل. المهم ها انتم البنات غندير الحساب الحلاوة، ضروري سكر glacé، اي حاجة البنات تغربلوها، اي حاجة. انا كنقول البنات المبتدئات اي حاجة نغربلوها، كلشي تغربل. انا ندير على حسب القياس ديال السكر glacé. البنه غندير دابا، درت انا دابا نص كيلو الاول، انا عابرة تكون نص كيلو بوحدو. غندير نص كيلو الاول دابا غنغربلو ونتبع معكم مرحلة بمرحلة. وعاد اللي بقات خاصني الحلاوة مازال غندير العسل، ها هو ما فيه والو، وليني الاحتياط مزيان. ندير العسل البنات، العسل يكون العسل يكون زوين. انا كناخذ هذا البنات الزمزامي هو اللي كناخذ كنستعمل. ها انتم البنات كناخذ هذا الزمزامي اللي فيه هذه النحلة، هو اللي كيعجبني الصراحة في سلو. غنحلو قدامكم، ها انتم البنات يلا خديتو، كيعجبني الصراحة غزال. ها انتم تبارك الله كيدير بحال الشكل العسل الحر، ولاني غالي زايد شوية في الثمن، ولاني راه درتي شي حاجة اللي هي صحية ومزيانه للوليدات ومزيانه لهاد الشهر رمضان، كتقوتي منه بحال درتي الشكل ديال بحال درتي العسل الحر. هادو البنات غندير تقريبا هانتو باش نسالي بارك، درت تقريبا النص ديالو اللي درت، عاد باش من بعد لا بان ليا فين نزيد العسل نزيد. وهنا غندير البنات نزيد حتى زيت العود، ها هي باقا طرية البنات كما كتشوفوا، الزيت كاس الماء كتبان، ها هي زيت العود باقا طرية البنات. خديت هاد 5 يترو باقا جديدة، غناخد تقريبا قياس تقريبا اترو، غناخد قياس اترو. شوفوا لي نفرق رجليا وبارك اختي باش ندلك باش تشوفوا الحادقات. ها انتم البنات زيت العود ها هي، غناخد تقريبا اترو اللي غناخدو. بسم الله، اي كدور ليا. ها انتم البنات. نحبس، تتبان ليا عيني ميزاني ان شاء الله. ها هو تبارك الله كلشي مقادير. اللي بغات تزيد زرعه الكتان وايلان بغات تزيدها راه تزيدها. انا البنات هذيك بالنسبة لايلان وزرعه الكتان نافسات، بحال شي وحده اللي غتولد، الله يكمل على البنيات كاملين، بغات دير زرعه الكتان، ايلان، بزاف الحوايج كتزيدهم في السلو. انا كندير هادشي اللي شاركته معكم البنات، هو اللي كنديرو ديما في السلو ديالي. هنا البنات كما كتشوفوا الزيت ديك الفوق السلمى، هزي عندي انا، هزي الفوق. هذا البنات شوفوا ها هو كاوكاو مع الشو اللوز، عفوا سمحوا لي، اللوز مع الجلجلان. هذا اللوز ها هو التحتاني هرمشتو، والجلجلان ها هو هرمشتو شوية باش تعطي ديك البنه. نوض يا سلمى اللي غندير هنا في هذا البانيو هذا. شوفوا تبارك الله بانيو ديال تبرد القلب. هذا راه ما غيقدنيش، شفتوها البنات، ما غاديش يقدني في الدليك. اللهم نديرو هنا ندلك فيه هنا. بسم الله. بسم الله. يا بسم الله. شي مشكل. خلينا هاد العسل لصق ماشي بزاف، ها نتوما. زيت العود والعسل تبارك الله ريحته ما نقولش لكم البنات ريحته كي دايرة غزاله. يا بسم الله. ها انتم البنات نبدا نخلط دابا كاع النواشف كلها. دابا نخلط. ايوا دلكي وعيطه اللي دلك لك. ها انتم البنات تبارك الله خير، هذا خيركم في محالكم. حنا كنشارك معكم كل شيء البنات، كنشارك معكم. كاع النواشف كلها دلك. قال لي الزبدة غندوبها، باقي لي البنات الزبدة راه ما نسيتهاش. نحرك بعد هاد الشيء، رانا حاطاها كتذوب. بما هاد الشيء هذا خلطته مزيان كلشي، داك الشيء كل المقادير كاملة تدخل مع بعضياتها. هانتو ها هانتوما البنات مزيان نحرك مزيان، باقي كيبغي يدلك مزيان. هانتوما هذا البانيو هذا هو اللي غادي يخلط ليا مزيان معاه، شفتوا؟ هو اللي غادي يخلط ليا مزيان. هنا البانيو هذاك ما قدنيش. المهم انا غنبدا سخفت نمشي نجيب الزبدة كتذوب ليا، نخلطها مزيان باش نوريكم ان شاء الله الشكل النهائي. بقاو معايا. هانتي البنات، شوفوا البنات انا كندير هاد سونترال اللي هي اللي كنديرها، الزبدة سونترال هي اللي كنستعملها. خديتها لي تقريبا البنات فيها 2.5 كيلو اللي خديتها باش تبقى لي حتى رمضان ان شاء الله. هيا البنات باش ندوبها. سونترال زوينة هي اللي استعملوها البنات، كنصحكم بها تستعملوها، هي السلو. اما المسمنه داكشي تبارك الله كتجي زوينة واخا غالية. خديت البنات انا 2.5 كيلو من كارفور، 2.5 كيلو خديتها ب 5000 ريال، 2.5 كيلو خديتها ب 5000 ريال. المهم غنبدا نقطع من هنا حسن. بسم الله. هاد النص ها هي، نحطها هنا، نحطها ان شاء الله باش تذوب ليا. نزيد لان عندي تبارك الله يعني المقادير عندي كثيره. ندير هاد، انا عيني ميزاني، ندير تقريبا النص ديال هذا، تقريبا شي كيلو ونص اللي غادا ندير، ومن اللي كانت خاصاني راه نزيد. هانتوما البنات، هادي حطها تذوب ليا وصافي. انا كنصحابها في الاول حطاتها بنتي تذوب، بصح قالت لي ماما لا راه ما عرفتش القياس وما عرفتش نقطعها. صافي المهم هنا البنات غنحطها تذوب ليا ونشارك معكم كلشي ان شاء الله. هانتوما البنات درت الزبدة ها هي ذوبتها، بقى لي واحد الطريف ها هو غنخليه هو الاخر حتى هو يذوب ليا. بسم الله. بقات لي هاد الطريف هذا نخليه ندوبو. هانتوما تبارك الله، شنو نقول لكم، هذاك الشيء كدير معلك اختي، معلك معلك اختي. وفيه تماره البنات، ولكن راه شي حاجة صحية وضرورية عندنا حنا في المغرب. نخلط بعدا بهادي، غنبدا نخلط بايديا عاوتاني مزيان، تعطيني ديك التعليكه ديالو. من بعد ندوق ان شاء الله. ها انتم البنات، من الوسط شي. حلو بيدينا باش ومازال نقدر ندير النص في العجانه بهذيك العجانه البنات اللي ماشي اللي كتعجن، واحدة اخرى ديك الدايرة من غنديرها نقدر نشاركها معكم. مازال ندير لي اكثر من هكا البنات، شفتوا اكثر من هكا. وديك التقرميشه شوفوا اللوز هنا وسميتو جلجلان، شوه ها انتم البنات. ونخليه بيت هنا في هذا البانيو البنات، غنخليه بيت في هذا البانيو، نخليه بيت هنا ليلة كاملة حتى الصباح عاوتاني ندلك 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 عاد باش نديرو في السطل. لان الا بات وخليته في البانيو بحال هكا كتلق هذيك الدسام ديالو، داك الزيت كيطلق الزبدة ديالو. المهم انا سخفت البنات، غنخليه هنا. المهم ندلك واحد شوية، نزيد ندلك واحد شوية ان شاء الله. ها هو نخليه يدلك ونخليه يبات ان شاء الله الليل كامل حتى الصباح ان شاء الله، ونشارك معكم التعليكه مزيانه، نزيد نعلكم مزيان ونوريكم الشكل النهائي ديالو ان شاء الله. وما تنساونيش بلايكات وال partage، الله يكبر بكم وحواشركم بروكه، والله يحفظكم ليا. ومسلام عليكم، تنوريكم ان شاء الله غدا الشكل النهائي. يلا بسلام عليكم.